السلام عليكم ورحمة الله. معكم عصام إلى من المغرب. اليوم سأتكلم على شركة جديدة، شركة استثمارية جديدة ومعروفة، وهي شركة بيون بوش. هذا التقديم من طرف عصام، من طرفي أنا عصام إلهاب مع فريق النجاح. فهذه الشركة هي شركة تأسست سنة 2015، وهي مسجلة بإنجلترا وبلوكسمبورغ من شهر 8 من نفس السنة. هذه الشركة تشتغل على مجال الإشهار، أو ما يسمى بالRTB Real Time Bidding، بمعنى الإشهارات المستهدفة أو مساحات إشهارية المستهدفة. هذا هو تسجيل الشركة وهذه شهادة تسجيلها، وكذلك مقرها بلوكسمبورغ، عنوانها بلوكسمبورغ. هذه الشركة من أهدافها هي أن تكون رائدة في مجال الRTB أو المساحات الإشهارية المستهدفة خلال 2018. وهي كذلك تستثمر في مجالات أخرى مثل الترادين، ولكن استثماراتها الرئيسية تتمحور حول الRTB أو إشهارات أو المساحات الإشهارية المستهدفة، إذ تقوم بشراء مساحات إشهار وإعادة بيعها. نظام الربح بشركة بيون بوش. فالولوج إلى شركة بيون بوش للاستثمار، وذلك عن طريق شراء باقات. الباقات الموجودة هي باقات من فئة $20، $50، $100، 200، 500 ألف، 5000، 10,000 دولار. والأرباح تنزل 5 أيام في الأسبوع، بمعنى من الاثنين إلى الجمعة. وكل باقة تشتريها تحصل على 150% من تلك الباقة. والأرباح تنزل يوميا، قيمتها ما بين 0.5 إلى 3.5%. وغالبا الأرباح تكون أو تنزل أكثر من 1.2% يوميا. كذلك هناك ما يسمى بالمعامل. كل باقة لديها معامل، إلا الباقة الصغيرة $20 ليس لديها معامل. كيف ذلك؟ مثلا إذا قمنا مثلا بحساب باقة من فئة $200، $200، وكان الربح ذلك اليوم هو مثلا 1.3%. قسم على 100، بمعنى الربح ذلك اليوم هو $2.6، مضروبة في المعامل 1.15، بمعنى الربح ذلك اليوم هو تقريبا $3 بسبب المعامل. وكل باقة لديها معامل، والمعاملات ترتفع حسب قيمة الباقة. كذلك هنالك ربح الاحتضان، إذ ربح الاحتضان بالنسبة للشبكة على المستوى الأول المباشرين تربح أو تأخذ عليهم 13% من مجموع الشراءات الخاصة بهم.
وكذلك بالنسبة للمستوى الثاني 2% من مجموع الشراءات الخاصة بالأعضاء. وهناك بالنسبة للربح الثالث وهو ربح الشبكة الثنائية أو ماتريكس بينير، إذ تأخذ على الجهة، هناك جهتين يمنى ويسرى، وتأخذ على الجهة الضعيفة 10%. مثلا بالنسبة لهذا المثال لدينا على الجهة اليمنى 4800 دولار والجهة اليسرى 1800 دولار. إذا تأخذ على الجهة الضعيفة اللي هي 1800 دولار 10%، بمعنى 180 دولار. وكذلك كلما كانت هناك شراء في إحدى الجهات، شراء باقات جديدة، تأخذ دائما 10% على الجهة الضعيفة، وهكذا. هذه هي الأرباح أو نظام الربحي بهذه الشركة الرائعة، شركة بيون بوش. كيفية التسجيل والانضمام إلى الشركة؟ فقط بعد الولوج عن طريق الرابط الموجود أسفل الفيديو، تأتي إلى هنا sign up، ثم تقوم بإدخال المعطيات: الاسم، اليوزر نيم، الإيميل، مود باس، وإعادة إدخال مود باس، ثم I have read, understand and accept the term and condition. نقل هنا ثم create account. سبونسور الخاص بكم هو عصام إلهام، هذا هو اليوزر نيم الخاص بي. مرحبا بكم داخل مجموعتي. سأقوم الآن بالدخول على حسابي في الشركة لأريكم الحساب. جيد، هذا هو الحساب. أولا عند التسجيل هذا هو حسابك. أولا لن تتوفر على رابط للإحالة حتى تقوم بأول عملية شراء. على الأقل يجب أن تشتري الباقة الصغيرة، باقة 20 دولار. كما تلاحظون أرباح بالنسبة للباقة الصغيرة، باقة 20 دولار 1.15%. بالنسبة أرباح البارحة 1.21%، 50 دولار، إلى الباقة 10,000 دولار، إذ أرباحها كان ذلك اليوم هو 1.73%، مضروبة بطبيعة الحال في المعامل. جيد. طريقة الاستثمار. أولا هناك عدة طرق. هناك طريقة تحويل الأموال. إذا مثلا ندخل على الاي والت، يمكننا استقبال الأموال من ترانسفير ريكوست، أو إضافة أموال إما من البايزا أو الباير. أنا أستعمل الباير، والمغاربة والعرب بصفة عامة يمكنهم استعمال بنك الباير، بنك قوي وسهل الاستعمال وسهل التفعيل. فأنا قد قمت اليوم بإضافة 100 دولار انطلاقا من حسابي بنك باير. كما تلاحظون باير نيو بيمنت اوردر امونت 100 دولار. يقوم بعملية الشراء أمامكم هنا. فهناك النتورك، تيم فيو، كما تلاحظون هنا أعضاء المجموعة يمين يسار. كذلك كما قلنا الأوالت باك للقيام. يمكننا كذلك اختيار
تسجيل أعضاء إما يمينا أو يسارا انطلاقا من هنا، أو يمين يسار، حتى يتم موازنة المجموعات أو الشبكة. كما قلنا الأوالت إضافة الأموال إما من باير أو بيزا، ولشراء الباقة نأتي إلى باك. كما تلاحظون مختلف أنواع باقات: 20 دولار، 50، 100، 200، 500 ألف، 5000، 10,000 دولار. سأقوم بشراء باقة 100 دولار. هنا باي، نقول على باي، ثم أقوم بعملية الشراء. باك برايس not from deposit wallet، ثم أنقل على باي. كذلك يمكننا إعادة الشراء انطلاقا من باليت أو بالانس أرباح انكم والت، أو البالانس الخاصة بالأرباح. أنقل على باي. جيد، قمنا بعملية الشراء بشكل ناجح. كما تلاحظون باقة 100 دولار اشتريناها اليوم 29/1/2016، أرباحها 150 دولار، كما قلنا 150%. جيد. هذا كل ما يخص هذه الشركة. يمكننا كذلك السحب. أقل مبلغ للسحب للقيام للسحب هو 2 دولار. تدخل على والت دائما، ثم ننقل على send request amount minimum. أقل مبلغ هو 2 دولار. إذا أردنا السحب في حسابنا باير أو في حساب آخر، مثلا في حساب بايزا، نقوم بإضافة ما نريد سحبه، ثم نقر على next. جيد. هذا كل ما يخص شرح بيون بوش. أتمنى أن الأمور أن تكون واضحة. أي تساؤل، أي استفسار، المرجو الاتصال بي هاتفيا على الرقم الهاتف الذي ستجدونه أسفل الفيديو، أو بعث رسالة إيميل باستعمال الأدرس إيميل الخاصة بي. وكذلك يمكنكم الانضمام إلى مجموعتي على الفيسبوك، مجموعة الربح من الإنترنت والتسويق الشبكي. إلى هنا إخوتي الكرام، أستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.